بسم الله الرحمن الرحيم. ايران المغرب، يعني الدور الثاني كاس العالم للفوتسال، ان شاء الله بربي راهم 0-0 لاعبين، يعني مازال 16 دقيقة لعب، مازال 16 دقيقة لعب، ان شاء الله بربي تكون نتيجة في صالح المنتخب المغربي وتاهل المنتخب المغربي، حسب يعني وين شاهدنا وين المدرب هشام دقيق وين صرح وين غادي يغير استراتيجية. ماركات ايران والله ماركات. صح مازال لعب، مازال لعب، مازال normal، مازال لعب والله. لا ماركات ايران. والله ماركات. والله لا ماركات. أودي غلطة هنا في المراقبة صاحبي، أودي غلطات غير هما بصح معليش مازال لعب نشوفو. أودي أنا قلت putain de merde والله العظيم. والله يا كيري يا رب. راحت والله راحت. اوه زيد خرجهم، زيد خرجهم، زيد ال gardien، زيد 15 دقيقة لعب، مازال لعب، مازال. هاو عمي، هاو سيو تيرو، هاو عمي، هاو تيرو سيو، هاو عمي، هاو مبلعين عليكم، ها سيو تيرو. والله العظيم لا ما يستاهلهاش، منتخب عالمي، منتخب عالمي والله ما يستاهلها كاع خسارة، والله العظيم ما يستاهلش خسارة، منتخب عالمي والله ما يستاهل خسارة كاع. هذاك اليوم هم يدوروا 5 دقائق هذه، هم يدور مليح، المغرب يدور مليح. رو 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 بندرو اعطيها. ها الشعراوي خويا ولد عمي، ها ولد عمي شوية مليحة gardien، مليحة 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 gardien. كوفرولينا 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 تاعنا عطينا كوفرو مسرار. ها هي مسرار خويا، ها هي ولد عمي، ها ماكو. والله العظيم كاو تنقلوا الانصار تاع المغرب، والله لا يتنقلوا. كوفرو تاعنا والله لا باك النتيجة عكس المباراة، البونتليت ماركا عكس المباراة. بالله عليه بالله عليه بالله عليه، هاكا ولد عمي مال. روح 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 مصر اخويا، روح مصر اخويا، روح مصر اخويا. داها لك، داها لك يا رب العالمين. راني باغي ايران وفرنسا تإليمينا. عاود راني نتفرج على خويا، هاي كان بعد نرفد عليك. أربعتاش دقيقة لعب. تاعك gardien، تاعك gardien. هيا هاكا خليها تروح كيف، خليها تروح شمال. corner corner اير، لا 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 تاعنا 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 تاعنا. لعبوا دوك الكرات تاعكم، لعب مباشر، علاه تلعبوا كرات قصيرة بيناتكم، لعبوا لعب مباشر. خرجوا ولا نقطعوا لكم. اي بنت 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 بنت، راح تير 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 جدة تير. Got it away quickly as well, the way that it came into him and got it out of his feet. بالله عليه بالله عليه بالله عليه بالله عليه بالله عليه بالله عليه، ما تروحش تجري عنده يا شيخ، دير لك passe كان غادي مزيان ما فاتتش. هم لك يا صاحبي. Coming out of training, dancing away to the boom box and the music that was sounding around the arena. This ball's again. هيا روح تاعنا روح تاعنا روح تاعنا صاحبي، روح تاعنا روح تاعنا روح تاعنا، حبه حبه واحدة حبه. Qatar to finish third, bring it to this World Cup. Oh, they've levelled! It's gone over the Égalisation. الله يعطيك الصحة ولدي، ال 11 هو اللي ماركاها. اوه بنت شباب، الله يعطيك الصحة ولدي، الله يعطيك الصحة. هذه هي ولدي، اركع لربي، سجد لربي، الله يعطيك الصحة ولدي. با بنت كي داير، مليحة مليحة ولدي. ها مازال لعب، قلت لكم مازال لعب 13 دقيقة، 13 دقيقة لعب مازال. الله يعطيكم الصحة. هاكا هاكا مليحة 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 Again, it's another example of patient build-up, isn't it? But nobody مليحة. بنت شباب بنت شباب بنت شباب بنت شباب point of view بنت شباب، هاكا مليحة. هاي فما نخدمها له مليحة ولدي. ال 11 هو اللي ماركاها. الله يعطيك الصحة ولدي. وهاكا عطاها له فكرة داخل. هذه هي ولدي خويا، هذه هي. 13 دقيقة مازال اللعبة. والله مازال. has his first goal here in Uzbekistan. هاي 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 هاي. Sign of things to come, perhaps, the way that this game has started. Got an issue just with the goals here, I think, just to make sure they're lined up exactly where they need to be. والبارة حولها لها ابوي. هي 12 دقيقة. ولا ولا ولا. يا صاحبي المركولهم دروك. Normalement دروك نزيدو المركول، دروك نزيدو المركول. بالله عليه بالله عليه بالله عليه. هيا طلع زبل طلع زبل طلع. واحدة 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 في الكرعة، واحدة في الكرعة، واحدة في الكرعة، واحدة في الكرعة. Kamal. Oh, and then given away by Iran this time. تي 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 تي. معليش معليش معليش. Well, Lithuania, their best result, Morocco going all the way to the quarterfinals. بالله عليك ولي ما وصلت. زيا زيا ال gardien، الله يعطيك الصحة gardien خويا، الله يعطيك الصحة بغا يحشيها له. هيا طلع ولدي طلع من السير خويا. هيا هيا ال 11. تاعك تاعك تاعك. بالله عليه بالله عليه بالله عليه بالله عليه. واحد. هيا تاعك هيا تاعك. تاعهم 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 تاعهم. زيا زيا ولدي، صعاب هادو ايران، صعاب جدا. هما يلعبوا وصلوا خطرة demi-finale، هما ربحوا خطرة éliminer بريزيل، هما خطرة. نقولها لك. Kamal. شو آو. ما كاش يهدر هذا المعلق هذا. بالعزبل بالعزبل. ها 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 بنتانا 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 بنتانا. تيرو ولد عمي، عطي ما كاش واحد يوجد الواحد تيرا. ضبها من الكلب ال gardien، ضبها. معليش معليش معليش، عاودوا لي عاودوا لي بالله عليك. Who goes long looking for Salah. Acknowledges the intention. ان ال gardien خرج، اوه ال joueur خرجها. اليوم اوه بدي يمنعوها. ما كاش او joueur، العب برك. Really see صعيبة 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 صعيبة. these nations هيا بنتانا. at the early stages, the importance of win or bust, continue in the tournament or go home. ها يا هشام دقيق، ها يا عمي هشام دقيق، يا ها يا عمو دقوق، ها دقهم يا عمي دقيق، دقهم. تعرف تدقهم ولا؟ Iran in the last game against the French. راح تاعنا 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 تاعهم. Focus Qatar are trying to make history. The first Asian team to win the كان les supporters تاع المغرب، supporters تاع المغرب بغا 20 بنادم، تحسب باللي قاعه معمره كاع. ايران يعرفوا يسيبورتو، ها ايران غير تعرف تاع نواوي، ويقول لك بلي ما يتيروش الشمع، عندهم غير الشمع. ايران عندها النواوي، عندها الشمع، محيرقات، عندها محيرقات، عندها fumigène برك. يا صاحبي، طلع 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 طلع، oui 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 تاعنا. Coup franc، coup franc تاعنا. هيا هادي خليني. With Al-Ghani and Sharawi as well. هذا but هذا، ان شاء الله بربي هذا but، هذا but. Rice Al-Ghani. Shaarawi wasn't a ولي ولي ولي. to swing a foot at. And Olakabana. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجوا لنا les vidéos ان شاء الله. صحيتو، ودائما معكم بجديد، وما تنساوش تفعيل الجرس. ربي يحفظكم خاوتي، صحاب.